السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا كارت باور سبلاي، كاميرا المراقبة، يدخل له 220 فولت اي سي ويخرج 12 فولت دي سي. هذا ايضا تعرض الى كهرباء عالية ولكن ظهر قطع باور مو مثل هذا. هذا هسه ايضا كارت باور سبلاي كاميرا، لكن اجتازت الكهرباء هاي الخطوط كلها وتلفت الدائرة بالكامل، يعني هذا حتى ما يصلح. لكن هذا ان شاء الله تصليحه بسيط. اول خطوة راح نسويها، راح نفحص هاي الفيشة، احتمال بيها خلع. هسه هاي الفيشة ما بيها شي. من شفنا الفيشة ما بيها شي، هسه راح نفحص اول خط الصدى الاول اللي هو هذا المقاومة الفيوزية. شلون عرفناها مقاومة فيوزية؟ لان هي هسه اذا مقاومة وتجيها كهرباء عالية المفروض تحترق، ما تبقى سليمة. طبعا هذا الكلام بعد ما نفحص، نخلي الاوفوميتر على الصفارة نفحصها. اذا ما قرأت مقاومة يعني معناتها هذا، وهو للعلم مكتوب فيوز، ولكن للتأكد يعني نفحص نشوف ماكو. لأن المقاومة إذا تعطل يعني ما توصل، معناتها شنو؟ معناتها تحترق، ما تبقى هيك سليمة. أما هذا تلاحظون هسه مكتوب فيوز، هاي المعلومة لكم، هذا فيوز. هسه هاي قاطعة فيوز. هسه نجيب لنا مصدر شكله حتى نتأكد انه بس فيوز، لأن احتمال يكون أيضا متعدي للبريدج دايود، الدايودات هاي دائرة التوحيد. هسه نجيب لنا مصباح سيارة 12 فولت، طبعا الراعي القطبية لأن هذا دي سي. يعني إن شاء الله أشرح لكم بالتفصيل عن هاي المواد وأنواع الكهرباء. هسه مثل ما تلاحظون هذا. طبعا يرجى الانتباه أيضا الفحص على السيريز، أكرر رجاء انتباه اللي يشتغل بالكهرباء ينتبه، لأن هذا إذا 220 وصار تماس وماكو جوزة يسبب يحترق الواير. هسه راح نشغل على السيريز، بسم الله. هسه تلاحظون ماكو المصباح مطفي وهذا ايضا مطفي. هسه نجي نشطل الفيوز ونشوف. تلاحظون اشتغل، يعني معناته مشكلته بسيطة، فقط فيوز. هسه لازم نشوف فيوز بديل. طبعا هذا من دائرة مشابهة، هذا فيوز راح نبدله. تابعونا. مثل ما تلاحظون اخوان، يعني اكو عطلات بسيطة، بس اكو ناس يعني ما تعرف مباشرة ترميها. هو يعني شغلة فيوز، هذا الفيوز هو اللي حمى الدائرة من الكهرباء العالية. طبعا هي هاي مو دائما الحالة تصير، مرات يعبر مثل ما لاحظنا بيو بي اس النانو والراوتر، عبرت الى الكنديسر وانفجر الكنديسر. هسه هذا دائرة لا سليمة، فقط الفيوز مضرر. هسه راح نبدلها. هذا هو، تلاحظون هاي لو كانت مقاومة على الكهرباء العالية لكان احترقت، مثل هاي المقاومة، مثل هاي المقاومات كان احترقت، ولكن تلاحظون شكلها ما بيش. اذا هذا هو فيوز. هسه نشد الفيوز اللي طلعناه. هسه نرجع نفحص. طبعا الفحص ايضا على السيريز مثل ما نوهت. لاحظون اشتغل الباور سبلاي، ما بي اي مشكلة. انا دا اشرح لكم، انوع لكم بالعطلات يعني حتى تصير بسيطة عليكم، يوم فيوز، يوم دايودات، يوم كنديسر، حتى تعرفون انواع الاعطال الشائعة بدوائر الباور سبلاي اللي موجودة باغلب الاجهزة. تحياتي للجميع.